جبت لكم النهارده افضل طابعتين ليزر في الوقت الحالي، لا وكمان دول من الفئه السعريه الرخيصه. تقدروا تقولوا كده ان الطابعتين امكانياتهم قريبه جدا من بعض، والطابعتين من ماركتين مختلفين لكن نفس الامكانيات ونفس الوظائف ونفس الاستخدام. هنعرف اكتر عن الطابعتين لكن بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم اخواني، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنعرف مع بعض عن مواصفات ومميزات افضل طابعتين في الوقت الحالي، وهي الطابعه الكانون ايسنسز ال بي بي 6030 بي والطابعه الاتش بي ال 107 اي، وان شاء الله الحلقه تنال اعجب. وقبل ما ابدا معاكم الحلقه في ملحوظه مهمه جدا لازم اوضحها لكم، وهي اني ما لقيتش الطابعه الاتش بي ال 107 اي، فاضطريت اشرح النهارده على الطابعه الاتش بي ال 107 دبليو. والطابعتين نفس الشكل ونفس الحجم ونفس الاستخدام، لكن الفرق ما بينهم حاجه واحده، وهي ان الطابعه الاتش بي ال 107 اي بتطبع من خلال الكمبيوتر فقط، متصل بالكابل اليو اس بي ما بين الطابعه والكمبيوتر. لكن الطابعه الاتش بي اللي موجوده قدامكم اللي هي 107 دبليو تقدر تطبع من خلال الهواتف، وكمان تقدر تطبع من الكمبيوتر متصل بالكابل اليو اس بي. فانا حبيت اوضح لكم المعلومه دي لان الكرتونه زي ما انتم شايفين مكتوب عليها اتش بي ليزر 107 دبليو، فانا هشرح مواصفات الطابعه وكانها ال 107 اي. ويلا بينا نبدا الحلقه، واول فقره هنبدا بيها وهي فقره مواصفات الطابعتين. مبدئيا كده الطابعتين طابعات ليزر بيشتغلوا بنظام الحبر البودره مش الحبر السائل، يعني لو ركنت الطابعه الفتره بدون ما تستخدمها مش هيحصل لها اي مشكله. الطابعتين طابعات فقط، لا يوجد بيهم خاصيه نسخ وتصوير المسندات ولا يوجد بيهم خاصيه الاسقان. والطابعتين بيطبعوا بينسخوا بالابيض والاسود فقط. سرعه الطباعه في الطوابع الكانون 18 ورقه في الدقيقه، وسرعه الطباعه في الطوابع الاتش بي 20 ورقه في الدقيقه. يوجد في الطوابع الكانون خرطوشه حبر تكفي الى ما يقارب 700 ورقه من المسندات، وال700 ورقه دول بسبب ان الحباره اللي مرفقه مع الطوابع لاول مره بتبقى حباره تجربه او حباره ستارت، او بيطلقوا عليها حباره بدء الاستخدام، يعني مش خرطوشه حبر كامله. وبعد ما مقدار الحبر ينفذ او يخلص بداخل خرطوش الحبر بتضطر انك تشتري خرطوشه حبر جديده بتكفي معك الى ما يقارب 1600 ورقه. ورقم خرطوشه الحبر المطابقه للطوابع هي 725. وايضا موجود في الطوابع الاتش بي خرطوشه حبر تكفي الى ما يقارب 500 ورقه، وال500 ورقه دول بسبب ان خرطوش الحبر اللي مرفقه مع الطوابع لاول مره بتبقى خرطوشه حبر ستارت او خرطوشه حبر تجربه، او بيطلقوا عليها خرطوشه حبر بدء الاستخدام، يعني مش خرطوشه حبر كامله. وبعد ما مقدار الحبر ينفذ او يخلص بداخل خرطوش الحبر بتضطر انك تشتري خرطوشه حبر جديده بتكفي معك الى ما يقارب 1000 ورقه. ورقم خرطوش الحبر المطابقه للطوابع هي 106 اي. دقه الطباعه في الطوابع الكانون 600 في 600 نقطه على البوصه، لكن تقدر توصل دقه الطباعه وتصل الى 2400 في 600 نقطه على البوصه، وده من خلال استخدامك لخاصيه التحسين التلقائي للصور. لكن دقه الطباعه في الطوابع الاتش بي 1200 في 1200 نقطه على البوصه. تقدر تستخدم في الطابعتين جميع احجام الورق الى اقصى حجم الاي 4، لكن سمك او مقاس الورق معاك من 60 جرام الى 163 جرام. يوجد في الطابعتين درج ورق يكفي الى اضافه ما يقارب 150 ورقه من المسندات. تقدر تطبع من الطابعتين من جهاز واحد فقط متصل بكابل اليو اس بي اذا كان كمبيوتر او لابتوب. الطابعتين مدعمين لجميع اصدارات الويندوز، وكمان مدعمين لجميع اصدارات الماك، والطابعتين عليهم ضمان سنه واحده من تاريخ الشراء. وبكده انتهينا مع بعض من فقره مواصفات الطابعتين، ودلوقتي عايزين نعرف مع بعض عن كل ميزه بتميزها كل طابعه عن الثانيه. لازم تبقى عارف ان المعدل الاستخدام الشهري على الطوابع الكانون 5000 ورقه كحد اقصى، ومعدل الاستخدام الشهري على الطوابع الاتش بي 10000 ورقه كحد اقصى. معناه ايه الكلام ده؟ معناه ان لو معدل الطباعه على الطوابع اكتر من معدل الاستخدام الشهري فانا انصحك انك تشتري طابعه اعلى منهم. وغير ان حجم الذاكره اللي موجود في الطوابع الاتش بي 64 ميجا، وهو يعتبر اكبر من حجم الذاكره اللي موجود في الطوابع الكانون اللي بيبقى حجمها 32 ميجا. وغير ان حجم الطوابع الاتش بي اصغر واخف من الطوابع الكانون. وغير ان خرطوشه الحبر الكانون تكفي الى ما يقارب 1600 ورقه، وهي تعتبر اكتر من مقدار الحبر اللي موجود في الطوابع الاتش بي اللي بيكفي الى ما يقارب 1000 ورقه. ودلوقتي انتهينا مع بعض بفقره مميزات الطابعتين. طب ايه هو رايك يا ابو حميد لو قدامك الطابعتين دول ولاحظت ان ثمنهم قريب جدا من بعض، او لاحظت انهم نفس الثمن، فهتفضل انهي فيهم او هتختار انهي فيهم؟ لازم تبقى عارف ان الطوابع الكانون ال بي بي 6030 بي اقدم ب 10 سنوات تقريبا من الطوابع الاتش بي
ال 107A. ولو فكرت تعمل اعاده تعبئه لخرطوش الحبر اللي موجوده في الطوابع الكانون فهتتعبى معاك بكل سهوله بدون ما يطلب منك شريحه الكترونيه. لكن لو فكرت تعمل اعاده تعبئه لخرطوشه الحبر اللي موجوده في الطوابع الاتش بي فهتجبرك ان بعد كل اعاده تعبئه هتغير الشريحه الالكترونيه عشان ترجع تشتغل معاك زي الاول. ومهمه الشريحه الالكترونيه اللي موجوده في خرطوشه الحبر انها بتقدر تقرا مستوى او مقدار الحبر اللي موجود بداخل الخرطوشه، وكمان بتقدر تعرف اذا كانت الحباره جديده ولا مستخدمه. طب دلوقتي ايه هي الوظائف اللي مش موجوده في الطابعتين؟ لازم تبقى عارف ان غير متوفر في الطابعتين خاصيه الطباعه على الوجهين تلقائيا، لكن الطباعه على الوجهين بيتم بشكل يدوي. وغير متوفر في الطابعتين خاصيه الطباعه من خلال الهواتف، فالخاصيه دي متاحه فقط في الطوابع الكانون ال LBB 6030W والطوابع ال HB ال 107W، وغير متوفر في الطابعتين خاصيه الطباعه بالالوان. بس يا سيدي ودي كانت نهايه حلقتنا النهارده، اتمنى تكون نالت اعجابكم، اتمنى الموضوع يكون عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طباعه الكانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.